ثبت شو اسم الحلو ما جانا، غادر عيون مكتوب، غادر عيون مكتوب، غابت شو اسم الحلو ما جانا. حيك بابا حيك، هذبة الرحمن بيك، على جسمي المسيب سيبوكي خارات عيون النوم. عسلامة. عسلامة. الرجال والزمان، كملي الجملة. فمش أمان. علاش ما فيهمش أمان؟ خاطر غدو يحكي مع واحدة، بعد غدو يحكي مع واحدة، تليفوناته برشا، تلقى en attente، كيما خطيبي وعندي جا طمت بجامتي مبطلت يحكي مع برشا بنات، مش على روحي. وعلاش يحكي مع برشا بنات قدام الزين هذا الكل؟ الزين هذا الكل ويحكي مع طفلة أخرى؟ أنا غالب هما كيك رجال راهم، هما هكاك. قداش عندكم انتم مخطوبين؟ 3 سنين. عيش لبرا هون. قداش عندكم اللي قصيتوها؟ تو جمعتين. علاش قصيتوها؟ علاش يحكي مع أنا ما عادش نحب، أنا ما أنت ما عادش خشمي برشا. خشم بالله. شخصية قويتي برشا. شو برجك بربي؟ العذراء. شفتوا حسيلو. Bref، حسب رايك انت توك باش تدخل في علاقة اخرى لازم تكري؟ لا تو لا مشوكي ومانيش قابلة الحكاية، حتى تو يحب يحكيوا معايا برشا، لا رافضه. ما تقدموا لك برشا بعد خطيبك هذاك؟ هاي تو رافضه. لا علاش رافضه؟ مازلت مانيش مقررة، مازلت خلينا نشوف روحي وفهمت، مازلت ما كلمتش خاطر نحب، وانا نخمم نحب نخرج لبرا، ما في تونس ما عادش نحب ناخذ واحد من تونس. شنو اكثر بلد معناها تحب تمشي؟ ايطاليا. تحب تمشي لايطاليا؟ جونيفا. شو اسمها البلاصة؟ جونيفا. فهمتك. وعلاش تحب تغادي؟ في شنو فيها خير من تونس؟ intelligents برشا، مزورين، متربين برشا، متخلقين، يعطوا القيمة للانثى برشا، اللي فما ما عندهمش كذب، intelligents برشا برشا حاجة تعجبني فيهم. انا عندي صاحبتي قاوريه اسمها جوفارين، وعرسها في 1 جويلية، وش صدعاتني، كيش انا خبز صدعاني هي العرسه، ما صدعانيش العرسه هكا ولا لا؟ هما يعاشروا راهو وفين برشا، اما ما يحبوش الكذب راهو، يشقوا بيك تكذب مرة اثنين يقصوا ويجبدوا عليك الشاص. OK، هم باش نسألك سؤال تويك. هو التوانسة الكلمة هذه معناها فهمت؟ أما خير الرجال التوانسة والا اللي في ايطاليا؟ من دوك تحلم تمشي لايطاليا؟ في الشخصية، في en général في العلاقات الزوجية وكل العلاقات في علاقات الحب. ديما التونسي فيه رحمه خير في حاجات، هما لا، هما يشوفك مثلا تخون ولا حاجة يجد عليك فرد يقتلك. يقتلوا في ايطاليا normal؟ في فرنسا، في ايطاليا. عمتي تحكي لي برشا حاجات حكتهم لي عمتي يعني. قالت لي مثلا، قالت لي عندي صاحبتي معرسه وقت مش على باب طلاق، مصاحبه علي راجلها، قالت لك جبد على فرد وقتلها. قتلها كيكا؟ صدق تخون فيه بقى. صحيح. هذيك الحاجة اللي هما ما يعديوش راهم في تونس هذا كيف كيف نفس العملية كيف كيف، حتى في تونس لهنا كيف قلبهم احن شوية التوانسة. التوانسة احن شوية، هما يكذبوا عندهم برشا كذب، هو عندي دار وعندي شنو وبعد تلقى ما عندهم حتى شيء. كذبوا عليك قبل. قلبك معبي، قلبك معبي. قول لهم شنو كذبوا عليك، شنو قالوا لك باش البنات ياخذوا منك عبره. اي فما كيما تو عندي صحابتي ننصح فيها كل شيء، قالت لي هذا يحبني، حبيتي قلت ما يحبكش، راهو يحب يعطي بك وقت وطيش، اما كحب في تونس ما فماش، تو حب ماديات، عندك انت فلوس تاخذ معايا، ما عندكش بري على روحك. ما عادش فما حب، ما عادش حب في تونس، وفما رجال 80% ما يعرسوا، ما يسحروش، ما يعرسوش. 40% ما يعرسوش توانسة راهم، صاحبك واحد غادي يمشي مع واحد، غادي يمشي مع واحد، قول كلنا انا معرس. فهمت؟ وفما برشا رجال ينزلوا على نسيهم، ورجال نسيهم تنسى على رجالهم، علاش؟ انت هو ما خلاش مرته، فما رجال انت باش تعطيني مرت طفله ولا باش تصاحب طفله، اعطيني ولادك ومرتك. تقوم بواجبات المراة، معناها انت مراة واخذه معرس، علاش معرس بها؟ بنت الناس وضيعها معاك؟ ليه؟ فما زيسيون معناها يكون زوج متفاهمين مع بعضهم، انت علاش تعرس بها بنت الناس؟ ماك حبيتها وكل شيء، قم بواجباتك، ما قمش بواجباتك سيب بنت الناس من الاول، يكون مفاهمه من الاول، خاطر تعرس من بعد جبت صغار تولي تدخل فيهم، ما عادش تنجم تعمل حتى شيء. صاحبتي معرسه مع عندها صغار وطلقت، زعما علاش طلقت؟ علاش؟ كان جا هو باهي مش قعدت معاه، هي حضرته على ظروف دارهم، وهربت من دارهم برشا حاجات لها حاجة خايبة، خذته في غسره عرس بيه، اما حبته وبوها مش موافقين عليه وامها، وخذته معناها فهمت، وطو طلقوا. طلقوا ولاد. اغلبية صحابك ما شاء الله عليهم. هاي ما تاخذ في العبار من صحابك. اي هو مكتوب كما نقولوا احنا، خاطر تاني علاش تحب تطلق؟ قالت لي تصرفته ما عادش عجبني، كرهت له ما عادش عجبني، وقال جيب يعني بيت في الدار، قالت لك اش ما نفق بيه في الدار، جبت بنات صحابي، عندها الحق. حسب حتى باش نعطيو عبره للنساء اللي يتفرجوا فينا، surtout اللي صادمين على بواب عرس واللي خاطبين واللي مخطوبين، من العبر اللي انت تعلمتها من اصحابك وكل شيء ومنك انت، شنو هما les critères اللي لازمهم هما تويك يختاروا عليهم الراجل؟ لازم يخدموا وياخذوا حذرهم قبل ما يعرسوا. كيفاش؟ فهمتك. ياخذوا روحتهم برشا حاجات، خاطر المسؤولية مش يصير، مش لعبه هي، ستيلو باش تقراها ولا كتيبة باش تقراها انت. ويلزم حتى المراة الطفلة اللي اذا قرايه وتقرا ومثقفه خليها تكمل قرايتها، ما يحرمهاش من قرايتها، لازم مستقبلها قبل العرس. راه هذا شنو نعرف يعني. فهمت؟ كان هو باش يوفر لها كل شيء ويعمل لها كل شيء تبطل قرايتها، اما انا ننصحها كطفله تكمل قرايتها. فهمتوا؟ التعليم باهي، خاطر ثقافة باهي، فهمت؟ لازم تكمل قرايتها. انا قلبك معبي، شفتك زدت نعاودك مرة اخرى. كلمة لخطيبك اللي مشي وخليك مع بنت اخرين، مشي وخلاني. ما نحبش نغني له، لا انا مشيت وخليته، بالعكس مش هو مشي وخلاني. اي هو صعب عليك. لا ما عادش حاب نرجع، تو ساعة يبعث بنات صحابي، لا ما عادش حاجتي. يحب يرجع. يبعث لي، قاعد يبعث لي، انا لا، انا عندي قرار في حياتي، راه شخص قوية برشا، ما حكيتش على روحي برشا، اما انا لا، حاجة وفات بسم الله، كيما حاجة خي السيجار كي تكفوا ما زادش يرجع، ما عادش يرجع. صحيح ولا لا؟ كيفتو c'est bon، طفيتو ça y est، ما عادش يرجع. هيك قول له مضمض، قول له من غير ما تكلم البنات. حبيت نغني في برشا بلايص، برا صوتك محلي ما خلينيش نغني وما يحبنيش نغني، ما انا عندي موهبة اغنية، عندي موهبة شعر. عندك موهبة في الغناء؟ عندي موهبة نحب مثل مصري، عندي برشا حاجات. تعرف تغني، donc انت تويك باش تلانسي له اللي هو اغنية وتقول له شكون تحب تغني غنية؟ صاحبتي عزيزة عليا تعيش. باهي OK ما المهم سمعنا صوتك. باهي نحشم راه. ما يسالش غني. فما كاناني وانت. أنا مش قادر أنسى غيابك. لا مش هكا، علي صوتك شوية وبعد فما حد. شنو تحب تغني الأغنية؟ أي كملها الأغنية ذيك. نحشم أنا نجمش. أنا مش قادر أنسى غيابك، أنسى أغلى غرام لا يبعدك، مهما طار الأيام دي أفراقك. مش باهي صوتي فيها خايب، أنا نغني، أما نغني مش قلت صوتي باهي، مش في الأغنية ذي. أي أعطيني المهم نسمع صوتك مزيان، غني لي. ميحانة ميحانة غابت شسم الحلو ما جانا، غابت شسم الحلو ما جانا، غادر عيون مكتوب، غادر عيون مكتوب، غابت شسم الحلو ما جانا، حيك بابا حيك هذبة الرحمن بيك، على جسمي المسيب سيبوكي خارات عيون النوم. ما شاء الله عليك. انا نشجع المواهب رانيوني في شارع حبيب بورقيبة surtout. نغني مزود لطفي جربانه نغني. علاش ما خليكش تغني ساعة صوتك محلي؟ ونغني عبد الحليم حافظ، محمد عبد الوهاب، هادي جموسي، برشا موهوبه ظهر فيك. ايش تعمل انت في حياتك؟ شنو تخدم؟ نخدم في معمل. تغني لهمش البنات ساعات كيف ال pause؟ تويكا هما كيف تفرجوا فيك صاحبتك البنات بس باش يقولوا لك كل pause عود غني. نحشم عاد باش يقولوا لي هاني صحابي البنات عارف يسمعوا صوتي برشا، حتى في الخدمة كلهم راني نحشم، حتى برشا طلبوني في التلفزيون. علاش حشيمه؟ صح انت ما شاء الله عليك، علاش حشيمه؟ هكاك طبيعتي، حتى باش نغني ما انا نجمتش. حشيمه في كل شيء انت à part الغناء. نغني زاد شو اسمه، يعجبني الشاب فيصل هذا. غني لي توا شوية. هاي غني. عشان غني لك عبد الحليم. يلا بينا يلا بينا الحب فات، يلا بينا يلا بينا نسلقط، ميلو حاجات منديلو، أمانة يا دنيا أمانة، تاخذينا للفرحة أمان، أمانة يا دنيا أمانة، تاخذينا للفرحة أمانة، خلي الحزن يبعد عنك، خلي الحب استناك. نحشم حسمتك والله.